عليكم، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في صحة جيدة. اليوم عاودت درت لكم la vidéo اللي وعدتكم بها تاع بوكي هكا تاع الورد كيما اللي درتو في l'anniversaire تاعي اللي كان داير les stockages. ما وريت لكمش قداه les détails. هنا اليوم جيت حنوري لكم غاناش تغليف la crème جديدة تاع كيندر. حبيت نوريكم كلش بالتفصيل، تعتبر دورة مجانية، juste تبعوا معايا كلش بالتفصيل وما تملوش من la vidéo، راح تستفادوا منه. هنا نروحوا نشوفوا واش عندنا. شوفوا هنا بالنسبة للجينواز ما حبيتش نطول عليكم، déjà دايرتها من قبل، راح نحط لكم الرابط تاع la vidéo. هنا juste كنت نخلط في الكاكاو كيما راح تشوفوا في la vidéo القديمة، راح تفهموا واش درت. شغل خلطت الكاكاو والزيت وحدهم هكا مع شوية تاع الجينواز تاعي باش ما تطيحليش وتتخلط لي bien، ومن بعد عاود فرغتها في الجينواز الاخرى. راح نحط لكم في صندوق الوصف قداه دت لي الكمية ذا ال moule تاع 16 سنتيم، ونحط لكم الرابط، نحط لكم كلش بالتفصيل. هنا انا بازيت لكم على les crèmes والاخرين. عندي هنا 100 غرام chocolat blanc، chocolat ذي انا استعملت الوجدان، هذه la crème كندر ما تصدقوش قداه بنينه كي تسيوها، و 130 غرام chocolat noir ambassadeur وكندر. شوفوا تحبوا ديروا وحده، تحبوا ديروا زوز، تحبوا ديروا ثلاثة، الكمية كيما تحبوا، بصح راح كديروها تقدروا تستغنوا عليها، بصح راح تفرق لكم ياسر في ال goût تاعها. وهنا la crème fraîche عندي 230 غرام. شوفوا la crème fraîche تاعي نحطها هنا تغلي تسخن لي bien le temps نكسر الشوكولا تاعي. هنا انا درت double recette، تما درت double recette باش تكفيني في ال layer cake تاعي تاع 16 سنتيم ال moule هذا، باش تجيني la quantité تعمر لي ال moule bien. La crème هنا شوفوا بعد ما ذابت لي، عفوا بعد ما غلت لي la crème fraîche تاعي اللي هي 230 غرام، نجي نفرغها على الشوكولا. La crème هذه كيما قلت لكم الناس اللي حتجربها صدقوني بنينه و goût تاع عكس اللي مالفين ناكلوهم، خلاص تحسوها حاجة جديدة. même الناس كي توكل layer cake تاعكم ولا le cake design تحس كاين goût هكا جديد unique. Voilà شوفوا هنا رميت le chocolat كل ونبدا نخلط. وهنا كيقعدوا لكم هذوك les grammes باش تجينا lisse، واش نروح ندير؟ نجي نميكساها bien بطريقة هذه. هذه غاناج ماشي ganache montée، يلزمها تبات ليلة كاملة في فريجيدير ولا على الاقل 6 ساعات، نخلوها تبات ليلة كاملة. ونجي نروح ندير هنا ال croustillant. Même ال croustillant جبت لكم طريقه جديدة. عندي 80 غرام شوكولا، استعملت مومنت بالحليب راح تختلف لكم في ال goût كيف كيف. جبت لوز effilé 40 غرام وال feuilletine 60 غرام، وخيروا ديما النوعية الجيدة، انا استعملت تاع Pâte Pro. وهنا درت chocolat à tartiner دزيريه 40 غرام اللي هي مغرف كبيرة تكون معمره. هنا نجي نذوب ال chocolat même ال croustillant هذاك. شغل حبيت ندير لكم كلش بطريقة جديدة، تكون حاجة جديدة في الكيك تاعكم. هذه الطبقة المقرمشه اللي راح تجي في وسط ال layer cake تاعنا. نجي ندير ال feuilletine وندير مغرف اللي قلت لكم 40 غرام اللي هي مغرف كبيرة تاع chocolat à tartiner. شوفوا تقدروا تعوضوها باوبتيلا، اوبتيلا خير من ماكسون، تلقوا فيها ال goût تاع noisette حتجيكم روعه. وهنا درت مومنت كيما شفتوا au lait بعد ما ذوبتها bien نجي نديرها مع ال feuilletine. هنا ما درتش معاها اللوز parce que اللوز كيما نعرفوا رقيق grave، ثم تروح لي هذيك القرمشه. خليني نخلط هذو bien ومن بعد نجي نرمي اللوز هو الاخر بالطريقة هذه. شوفوا ال croustillant تاعي واجد، هذه الطبقة المقرمشه خلاها à côté. وشوفوا la ganache هنا بعد ما باتت لي ليلة كاملة، و bien sûr تكون وجدت لي الجينواز وكلش. حنحط لكم الرابط في صندوق الوصف. شوفوا هنا القوام تاعها، هنا تحطوها في bain-marie تولي القوام تاعها كشغل نوتيلا. هنا ما تضربوهاش بال batteur، juste تسخن وتكونوا جبدتوها déjà قبل ما تبداو تخدموا من الفريجيدير. شوفوا القوام تاعها كشغل هكا نوتيلا chocolat à tartiner بالطريقة هذه. هنا حنجي نعمر الكيك تاعي. شوفوا عندي في ال fourrage درت هذا la pâte تاع الفرامبواز، درت شوكولا دزيريه. هنا ديما خيروا لي يقولوا يخرجوا مع بعضهم. ودرت ال pâte تاع ال pistache، ودرت عفوا راني ننسى في الاسماء، وتوفيا كراميل والجوز. وهنا الطبقة المقرمشه اللي كنت درتها، وهذه ganache montée اللي كنت درتها déjà في l'anniversaire تاعي، درتها au lait، درت شوية باش نديرها في الوسط. والشوكولا ولا كريم هذيك الكاناش تاع كيندر. وهنا الجينواز تاعي قطعتها هكا تكون في العلو واحد 2 سنتيم واحد. l'essentiel حطيت لكم كلش بالتفصيل في la vidéo السابقة. والشربات هنا ديروا 500 غرام تاع ماء ب 250 غرام سكر، شتي كي تبدا تغلي تحسبوا لها 10 دقائق وتطفوا عليها. هنا الطريقة تاع المونتاج تاعي كيش ندير sachet alimentaire كيما تشوفوا باش تجيني الطريقة سهلة، خير من papier guitare وكلش تما سهلة، من مبتدئات تجيها حاجة سهلة. نحط الجينواز تاعي نشربها هكا à peine، ما تكثروش، surtout الطبقة الاولى هي اللي راح نبنوا عليها كلش. دني يطلع كريم الاولى تاعي شغل عوجت المغرف باش تجيني مليسيه bien، وندير pâte pistache. وهنا الحشو يبقى مختلف. ال moule هنا ال moule تاع 16 سنتيم. ماذا بكم تخيروا لي surtout خير من les moules هذوما spécial parce que يجوك شغل شكل تاع pyramide، mais معليش. هنا هذه la ganache montée، شوفوا نحط لكم حتى الرابط تاع la ganache montée اللي كنت درتو في l'anniversaire تاعي، ونحط لكم الرابط اللي فيه الجينواز. هنا زدت درت لها الجوز. وهنا كنت انا الطبقات كشاني ندير نوزن فيهم من 160 حتى ل 175. الطريقة ذي اختيارية باش يخرجوا لكم الطبقات قد بعضاهم، شتو حتى كي تقسموهم شغل كي تقطعوا الكيك تاعكم تخرج لك الطبقات متساوية. ذي طريقه تاع المونتاج عجبتني grave، شغل idée جديدة، والناس اللي تحب تخدم الخدمة تاعها باتقان ومنظمة، ماشي حتى تديلك وقت ولا تحطها فوق الميزان وتخدمي normal. شوفوها بالمغرف. هنا حنجي ندير الطبقة المقرمشه. الطبقة المقرمشه هذه درت واحد 70 غرام هكاك، من 70 حتى ل 65 غرام، شغل ما تكثروش ياسر parce que ال goût يختلف كو تكثروا، زعما ما توليش ال goût تاعها يبان. شوفوا بطريقة هذه تبدو تمشوا. شوفوا هنا بعد ما نليسي هكا كلش نزيد ندير جدار هكا من فوق شغل نبني باش تجيني عالية، نخلي غير الحشو اللي في الوسط. ها شوفوا بالطريقة هذه. نزيد نجي ندير الجينواز تاعي ونشربها juste بال pinceau، شربوا خفيف ما تكثروش، surtout في les cakes هذوما اللي راح يتغلفوا بال pâte à sucre، ديما ما تكثروش الشربات parce que déjà les crèmes تاعكم يكونوا مشربين bien، وتما ما تجيكمش ناشفة. même ال génoise tellement خفيفة ماشي راح تجيكم ناشفة، بلا تشرب وتجي بنينه. ها نمشي هكا بالمغرف، وديما نبني الجدار هكاك شغل مع ال côté بالطريقة هذه، ونجي ندير لها الجوز. طبقة تبقى اختيارية، ديما خيروا les goûts يخرجوا مع بعضهم، زعما framboise pistache ال caramel كاينين هكا ال goût يتماشى مع بعضه، كيما كاين اللي ما يخرجوش مع بعضهم. هنا نجي ندير ال pâte تاع الفرمبوز هذيا اللي نقصت لي هذيك الحلاوة، جاتني روعه في ال layer cake وكلها عجبتهم، و même ال goût شغل تحسوها حاجة جديدة هكا. ديما العبوا على الذوق الداخل كيما قلت لكم. زدت لها chocolat à tartiner من فوق، وندير لها الطبقة الاخيرة. وشوفوا هنا نجي هكا نلواها في ال sachet، من بعد تخرج لكم facilement. هنا واش راح نجي خلاها تبات ليلة كاملة. بعد ما باتت لي راح نجي ندير ال ganache couverture تاعي. هنا استعملت التاج، راح ندير 750 غرام، ديروا النص تاعها la crème fraîche اللي هي l'Empreinte. انا هنا الكمية هذه في ال moule تاع 16 سنتيم شنو تسمى، ديروا 500 غرام chocolat noir، ديروا النص الكمية تاعها اللي هي 250 غرام تاع la crème fraîche. حطيت الشوكولا ذابت وزدت حطيت la crème fraîche سخنت. هنا حطيت شوكولا في bain-marie bien sûr، ونجي نديرها على 3 دفعات ونبدا نخلط. هنا اول خطره راح نسيي الشوكولا تاع تاج وما نديرها ب Ambassadeur noir، mais سيتها خرجت لي روعه. وزيد دوكا en promotion الناس كلها دايرة بها حاله، قلت والله غنسييها. شوفوا كيفاه la brillance اللي فيها. هنا بعد ما باتت لي ليلة كاملة وكنت la ganache درتها الصباح، جيت شوفوا كيفاه نحيتها facilement بلا chalumeau بلا والو، ديموليتها بالطريقة هذه السهلة قدامكم. ونجي نقلبها باش نبدا ندير لها ganache couverture. شوفوا هنا les disques هذوما ال moule 16 سنتيم، نشري les disques هذوما زايدين ب 1 سنتيم اللي هما 17 سنتيم. غلفت لتحتاني papier film حطيتو كيما راكم تشوفوا. نجي نغلف ال deuxième. ان شاء الله بك ما نكون نسيت والو في الشرح تاعي، parce que حبيت نوريكم كلش بالتفصيل. هنا الحوايج اللي خدمت بيهم، les coupe-pâtes هذوما، spatula اللي لازم يكونوا عندك باش ديري بيهم، و l'assiette هذي disque شغل لي الدور هذيا بتاع plastique. c'est pas obligé عليك زعما تبدي directement بذوك الغاليين، تبدي بحوايج بسيطة وتخدمي في دارك facilement بطريقة سهله. هنا شوفوا، نجي نفرغ la ganache هكا شوية من فوق ونمشي ب spatula هذه بطريقة هذه، ونجي نحط ال disque تاعي اللي كنت درت له bien papier film ونسيي نحطو في الوسط. شوفوا les coupe-pâtes هذوما اللي قلت لكم obligé يكونوا عندكم، نريقلها هكا بيهم باش juste نشوفوا او يطيح مع التحتاني سوا سوا، ونجي نعمر هذاك ال vide. ديما قلت لكم يكون كبير على ال cerceau تاعكم ب 1 سنتيمتر برك، كيما انا 16 سنتيم شريت هذا 17 سنتيم. نبدا نعمر الفراغات من تحت ونطلع للفوق، طريقه سهله. الناس تبان لك حاجة كبيرة mais هي سهلة وما تديلكش زعما vraiment الوقت، surtout كي تبدا ايدك تمشي على الخدمة et tout. ها دوكا نبدا من تحت ونطلع للفوق بطريقة هذه. و la ganache تزربي فيها ايدك، surtout كي تكون الدنيا باردة راح تبرد لك facilement. وانتي شوفي كيفاه الطريقه. شوفوا كي نبدا lisser، ديما سيو ارفدوا زعما من جهة واحده، ما تمسخوش la ganache تاعكم الكل parce que تيبسلكم. ديما un côté وحده، ما تهزوش زعما من الوسط وتزيدوا تروحوا للطرف، لا، من côté وحده. وكي زعما كي تجمد لك ولا ديرها في ال micro-ondes تاعك normal تعاود تذوب. ها شوفوا بطريقة هذه، وجيت ندور بال coupe-pâtes. تسمى obligé يكون عندك l'assiette هذيا tournante وتبدي تدوري. شوفوا هنا هذا الزايد ديما وين نديرو، ما نرجعوش في l'assiette الاولى، نحيه على جانب باش ما تيبسليش la ganache تاعي. ها ونبدا نليسي بطريقة هذه. ها هو نشوف الفراغات، نعاود نعمرهم ب spatula ونعاود ندور بال coupe-pâtes هذيك تاع lissage. تما هكا اقعدوا وين تلقوا فراغ ولا vide هكا عندكم بلاصة تبان، عاودي عمري ودوري ب l'assiette هذه، عفوا ب la coupe-pâtes. المهم فهمتوني. ها شوفوا كيفاه دوكا زعما كي شوفوا كي يبس لكم la ganache كيما دارت لي انا، نجيب chalumeau ولا سيشوار هكا à peine وباش تخلي لي ديك la brillance. دورت عليها بال chalumeau وعاودت بال coupe-pâtes تاعي. شوفوا كيفاه ترجع لها la brillance وتغطى لي هذيك الفراغات الكل. هنا حبيت نخرجها تغليف parfaite. شوف كما قلت لكم حنحط لكم الوصفة في صندوق الوصف. اللي الناس ما تعرفش صندوق الوصف اضغط على عنوان la vidéo يخرج لك صندوق الوصف، تلقي فيه الرابط تاع la génoise وقداه تستهلك لك من بيض والمقادير تاعها، تلقي كلش بالتفصيل، والرابط تاع انستغرام لاي استفسار. ها بالطريقة هذه ونبدا ندور. شوفوا هنا بعد ما كملت كيفاه خرج لي التغليف، نخليها juste في الفريجيدير تبرد لي واحد 10 دقائق هكاك ونجي نديرها. انا في الصباح هذاك حطيتها تبرد 10 دقائق و directement درت فوقها ال pâte à sucre، ما خليتهاش باتت ولا. ها هو نجي نحي هذا بالموس ولا بال cutter، voilà تتنحي لكم facilement. ها حطوها باك تبرد في الفريجيدير واحد 10 دقائق، نحطوها من تحت، c'est pas la peine تحطوها في congélateur. شوفوا هنا كي نحيح يقعد لي واحد الفراغيت هكا، نجي نعمرهم ب la ganache تاعي. هنا كيما قلت لكم ال moule تاع 16 يدي لكم 500 غرام برك من شوكولا، ماشي كيما انا درت 750 قعدت لي quantité كبيرة، تسمى 500 تكفيكم. هنا شوفوا بديت نعمر هكا ال vide بشوية تاع la ganache وتكملوا تليسوها normal. ها شوفوا هنا بعد ما كملت ليسيتها complet وغطيت الفراغات هذوكم، نجي نحي ال disque اللي من تحت ونحطها بطريقة هذه ونبدا نخدم اعلاها normal. هنا شوفوا راح ندهنها بالزبده، ولا الناس اللي عندها الكريسكو، الكريسكو هذا شوية غالي surtout الناس اللي تخدم في دارها، ولا ادهنها بالمارغرين ولا السمن ولا زبدة كيما حبيتي. هنا راح نجيب ال pâte à sucre تاعي تاع بلوبيد، الماركة الوحيدة اللي نخدم بها واللي تخرج لي vraiment ما شاء الله. هنا شوفوا قصت هكا الدائرة من فوق تاعه، ونبدا فتحت ال pâte à sucre تاعي، ما تكون خشينه ما تكون رقيقه،. وقست خليتها زايدة عليها شوي ونجي نحطها. شوفوا هنا حطيت l'assiette، حطيت فوقها papier cuisson باش ما تلصقليش، on sait jamais عرقت ولا تلصق لكم. تسمى ديما ديروا الطريقة دي خير، papier cuisson يكون من تحت. هنا حطيت الدائرة ونجي نقيس الدائرة تاعها هكا، زعما خرجت لي 18 سنتيم، نفتحها على زعما 20 5 زايدة شوية ديما باش كي نغلقوا ال pâte à sucre تاعي تخرج لي سوا سوا. هنا juste كنت نقيس ونفتح فيها، هذا ما كان. هنا نرفدها بالحلال تاعي، وشوفوا normalement كلش واضح في la vidéo بلا ما نهدر. هنا ديما نخلي هكا شوية زيادة باش نسيي نقرصهم هكا مع بعضاهم. سيو ديما ما توسخوش la pâte à sucre تاعكم باش تخدم لكم quantité كبيرة. هنا تدي لكم واحد 700 غرام تاع pâte à sucre، شريت تاع كيلو تما قعدت لي منها واحد 700 غرام تكفيكم. وهنا شوفوا هذوما les copains تاع lissage، باش يعيطوا لهم lisseuse هكا، je sais pas، وحده فيها وحده صغيرة وحده كبيرة. شوفوا من فوق ونهبط للتحت، شغل لصق هذيك الدائرة مع اللي الاطراف اللي كنت درتهم، نهبط ديما للتحت. شوفوا normalement الفيديو او يشرح نفسه، حنخليكم تشوفوا كلش وحدكم. هنا juste كنت نسيي نلصق فيها باش تخرج لي الحواف الحادة، كنت نخدم عليها. وهنا هذه دوك نحاول نقعدوا نليسو فيها بالطريقة هذه تتنحى لنا الطراسه، بالطريقة هذه. ثم حاجة سهلة، خطره اللي فاتت ما صورت لكمش كلش بالتفصيل، mais الخطرة هذه حبيت نوريكم كلش par détail كيما وعدتكم. وهنا نجي نحي هكا بالموس تاعي، وسيو ما تلحقوش la ganache، نحو هكا من بعيد، وسيو ما تقيسوش ما تلحقوش الشوكولا لداخل، بالطريقة هذه. ونبدا ن lisser، ودرك راح نجي نقلبها باش نشوف الحواف الحادة اللي حنتحصلوا عليهم. شوفوا كيف خرجت لي الحواف الحادة، خرجت لي ما شاء الله. شوفوا هنا الحواف الحادة كيفاه تبان. هنا راح نجي نخدم ال ruban تاع التحت والفوق اللي ندير الطول تاعو نديرو في 2 سنتيم، عفوا هكا العرض من فوق 2 سنتيم، وهذاك باين يكون على قد l'entremets تاعنا. ديما استخدموا المسطره واستخدموا الميترا باش تخرج لكم الخدمة نظيفة و professionnelle. وال pâte à sucre ديما تستخدموا les gants خير وخير باش تخرج لكم كيما قلت لكم الخدمة نظيفة. هنا درت العلو تاعو درتها في 2 سنتيم، كنت حندير un et demi، بانت لي شوية ناقصه درتها 2 سنتيم، خرجت لي سوا سوا. شوفوا كيفاه تخرج لي، وخلاها طالعه شوية الفوق باش تبان شغل هكا بوكي تاع الصح. هنا جبت les fleurs، جبت في ال naturel، حبيتها تخرج لي تشبه تاع الصح، ما حبيتش artificiel كيما في l'anniversaire تاعي، تما حبيت ندير لها ال thème في ال naturel. هنا juste كنت نلصق فيهم، صدقوني تشوفوها صح تبان لكم حاجة واو واعرة، بصح والله غير خدمتها سهلة، surtout الناس اللي تحب تتعلم في دارها. la vidéo هذا باذن الله راح يفيدكم، وراح ماذا بيا تستفادوا، وتخلوا لي رايكم ديما في les commentaires، وكاش حاجة زعما ما فهمتوهاش ولا مرحبا بكم في انستغرام، نخلي لكم الرابط تاعي. هنا جبت هذه la marque زعما ماك هكا كومونديتها بطريقة هذه تلصق، وكيما تحبوا كيما اللي درتها في l'anniversaire درتها تاع flowers هكا عفسه. وجبت ال ruban حبيت هاك شغل تبان plante صح هكا تهز، حنقطعها واذا ما كان، وتبقى التزيين اختياري. هنا vraiment عجبتها وعجبتهم الكل، حتى اللي يشوفها في la table كانوا يحوسوا على la tarte، على بالهمش بلي هذه هي ال cake design تاعهم، قاعدوا يحوسوا. عجبكم la vidéo خلوا لي رايكم وديروا like واشتراك، والناس اللي مش مشتركة كما قلت لكم ديروا اشتراك، وحنخلي لكم من داخل كيفاه جت، ومرحبا بكم. وحنقول مولاتها تخلي لكم مرايها في ال commentaire. Bye bye.